سيارتي الرياضية سويتها مال خط اربيل الى بغداد. شو تقولون، حلوة الكامارو بالخط؟ وبصورة عامة السيارات الرياضية حلوة مال خط لو لا؟ امشوا وياي نشوف. مبدئيا قاعدة السايق حلوة والبصفه حلوة، وضروري افولها سوبر، بس السوبر غالي 1325. والله فولتها تقريبا ب 50,000. باعش قد صارت نجول ثلاث ارباع، بس عاد توصل وزايد. اهم شيء ايش قد وقت الوصول، وركزوا لي بالوقت بال 11 و41 دقيقة. هاي الإقامة مال خروج أربيل. كم والله نعسان. وصلت إلى بغداد الساعة ب2:31. من أربيل لبغداد ساعتين و50 دقيقة. سلبيات الكامارو والسيارات الرياضية: القعدة الداخلية، القعدة الخلفية انسوا. السلبية الثانية بس أنا أحبها، الدشبول، الدشبول عالي، يعني الرؤية مو كلش قوية. الثالثة والأخيرة البنزين بس بالداخل، يعني بالمناطق تصرف بنزين ال SS. ومن الإيجابيات كسيارة رياضية، السيارة ناشفة، الأمريكي بالطريق الخارجي خرافي. وبالنسبة للمحرك 6200 8 سلندر، صرف البنزين بالطريق الخارجي ماكو صرف. يا اخي ما اعرف شلون اوصف لكم اياها، الامريكي بالطريق الخارجي متانه، ثبات مو طبيعي. نشروا المقطع بكل مكان وكتبوا لي بالتعليقات يا هي احلى سيارة رياضية بالطريق الخارجي.